في معلومه منتشره على الانترنت ان المبرمجين زمان كانوا بيكتبوا بلغه الاله اللي هي الباينري كود، والكلام ده مش حقيقي. المعلومه دي هتلاقيها موجوده في مواقع كتير جدا لدرجه ان انا بدات اكذب نفسي. بس الحقيقه ان البشر من يوم ما اخترعوا الكمبيوتر وهم عندهم طرق مختلفة لبرمجة الكمبيوتر. أولا ممكن يكون حصل في جهاز واحد تقريبا تابع لجامعة مانشستر كان له مجموعة انستراكشنز بالباينري، بس هما كانوا 7 انستراكشنز فقط، مش حاجة كبيرة زي ما انت متخيل، والموضوع ده ما استمرش كتير. ثانيا الجزء اللي المبرمج بيعمله والمتعلق بتحويل المشكلة إلى الجوريزم ده بيتعمل من أول كمبيوتر تم تسجيله ان اول كمبيوتر في التاريخ. الكمبيوتر ده اسمه انياك. تحويل الالجوريزم ده الكود كان عباره عن تغيير بعض الكابلات والسويتشات في الكمبيوتر العملاق ده. ما كانش فيه فعلا لغه برمجه ولا حتى الكابلات دي كانت بتعبر عن باينري كود. انياك كان ليه حوالي 840 انستراكشنز نقدر نستخدمهم بشكل متبادل عشان نكون الكود اللي احنا عايزينه. برضو الانستراكشنز دي ما كانتش باينري كود. انياك اصلا ما كانش باينري بيزد وكان ديسيمال بيزد، والكلام ده على عهده فون نيومان نفسه. من ساعتها وفي دايما لغه وسيطه ما بين الانسان وبين الاله. اشهر حاجه احنا نعرفها النهارده هي لغه الاسمبلي. الاسمبلي اللي احنا نعرفها النهارده كان في شبهها كتير زمان، وان كان ما كانش اسمهم اسمبلي بس هم كانوا نفس الفكره. مجموعه من الانستراكشنز، كل انستراكشن بنعبر عنه بثلاث اربع حروف انجليزي، ونبدا بقى نستخدم الانستراكشنز دي في تحريك الداتا في الميموري بتاعه الجهاز. طيب المبرمج كان بيشتغل ازاي؟ المبرمج كان بيكتب الاكواد اللي هو عايزها على الورق بقلم. بعد ما بيخلص شغله بيسلم الورقه دي للتستر. التستر وظيفته الاساسيه انه يتاكد ان الاكواد سليمه، الانستراكشنز اللي هو كاتبها فعلا هي الانستراكشنز بتاعه الماشين دي، وبعدين نبعت الورقه دي لبني ادم اخر يقوم بكتابه الاكواد دي على وسيط الكمبيوتر يقدر يفهمه. اشهر الوسائط في بدايه عصر الكمبيوتر حاجتين، البانش كارد والبانش تيب. المكنه اللي كانت بتكتب البانش تيبس دي كانت عباره عن آلة كاتبه. المستخدم بيكتب الحروف الانجليزي عادي، لكن الآلة الكاتبه بتحولها لباينري من وراه، والباينري بتتحول اخرام. بعد ما بنخرم الشريط كله بنبعت الشريط ده لواحد اسمه اوبريتور، وده بقى الشخص المسؤول عن التعامل مع الكمبيوتر. كل الناس اللي فاتت دي ما بتتعاملش مع الكمبيوتر. الاوبريتور هو اللي بياخد الشريط ويركبه على الكمبيوتر ويبدا يشغل البرنامج ويستلم النتائج. شرايط البرامج دي كانت بتتحط في طابور ورا بعض لو عندنا شغل كتير عايزين نشغله، والطابور هنا فيزيكال حقيقي، كانوا بيتحطوا على رفوف زي بتاعه المكتبه كده على الحيط. الاوبريتور بياخد الشريط اللي عليه الدور يركبه على الكمبيوتر، يخلص النتائج، ياخد النتائج على شريط اخر يحطها على رف بتاع النتائج، وبعدين يجي المبرمج يشوف نتيجة البرنامج بتاعه كانت عاملة ازاي. دي كانت اول طريقة معروفة لبرمجة الكمبيوتر.